احنا باش نصنعوا قطعه كي من هذه. باش نصنعوا قطعه. اي هذه ensemble de pièces، فهمني، يركبوا في بعضهم هكاك. القطعة هذه وحدها وهذه وحدها، احنا باش نعملوا ensemble de pièces. صحيح هو كلام نفس كلام عم نجيب، ما انا من عندي حاجة اخرى باش تفهموني اكثر. ميسالش. عندنا deux pièces باش نرسقوهم باش يوليو كعبوره برك. لشنيا يصلح هذا؟ ensemble de pièces مش كعبوره برك. شنو نعملوا بيهم هذوما؟ Poinçon matrice يتسمى. شو اسمه؟ Techniquement poinçon et matrice، هذا ال poinçon mâle وهذا ال matrice. مش كيما ال matrice اللي في ال maths، مش نفس. لا لا لا. طيب الحمد لله. Tournage و fraisage. اليوم جينا باش نجربوا خدمة، انا حسيته نتاع mécanicien والاكثريه باش يكون نتاع mécanicien، والله اعلم. لا ماهيش mécanicien، هذايا confection de pièces mécaniques، نعمل fabrication de pièces mécaniques. معناها كي يبدا عبد حاجته بقطعه، حاجته بقطعه نتاع ماكينة، ماكينة تكسرت له فيها قطعه ميكانيك، احنا نصنعوها لهنا de A jusqu'à Z. هذه تلبسها حتى في الصيف عم نجيبها. اي يلزم المنديل. فماش واحدة نص. هذه lunettes de sécurité. شنو قريت بالضبط باش وليت تخدم؟ انا عملت enseignement technique، هذا غرامي انا، وخدمت في شركات، ومن بعد عام 92 حليت وحدي لهنا. نتعرفوا على ال tour، ال tour هذايا تخدم les pièces cylindriques. Bon. هذه القطعة هذه. القطعة هذه نستخرجوها من الحديد كيما اي احنا باش ناخذوا هذه من الاول قطعه عادية، ومن بعد باش نفتفتوها وننجروها ونروشكوها وباش تولي في الاخر القطعة هذه. عندنا ال presse hydraulique، هذايا هيدروليك نخرجوا بها مثلا ال roulement هذايا. نعملوا بها l'extraction et le montage des roulements. تراه انزل انت. نجم ننزل. اي. قاعدة تستوي. سهلة على الاخر يا بنت، بصباع نحرك فيها déjà. Juste ما تصورليش يدي باش ما بانش نكذب. Ça y est. Voilà هاك خرجت. كملنا؟ طلع مش كان في خدمتنا فما مونتاج، حتى وني عندنا مونتاج. اي مونتاج نوع اخر هذا. عم نجيب يشكك في قدراتي. لا ما مازلت ماكش مستانسه خاطر. وكيما نكبسش عليها برشا شنو نجم يصير؟ نجم تتحرك وتتنطر علينا القطعة. باهي. فما risque. خرج اليد هذيك شوية كما عملنا كنا. هكا. اي المحاولات اللي عملتهم مريم elle a fourni معناها un effort considérable. C'est bon. الضوافر ينجموا يتنطروا. لا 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 خليه يتنطروا لحظة، المهم نتكبسوا. استنى. C'est bon c'est bon هاك كبست. هاي خلينا نعمل vérification. باهي. قدامك مازلت تتعلم، نعمل vérification. انا عملت vérification عليك. مكبوسه لقيتها. لقيتها مكبوسه على الاخر. قلت لها اكبس ودز مليح ولا دور، عملت l'effort و elle a réussi معناها. عمل هكا هكا تجبد التالي شوية. عبارة باش تعدي deuxième. اي voilà تجبد التالي وتجبد لهون. OK. هكا دار. فحطيت لك vitesse ضعيف خاطر انت مازلت تتعلم، تو تقدم هذايا بشوية بشوية وهي باش تبدا تنقص. واحنا قداش لازمنا؟ يلزمنا 5 fois 2 اللي هما 10. 5 gradations معناها déplacement اللي باش نعملوه. معناها 5 خطوط. 5 خطوط يعطيونا 10 ملم. قد مشيت تو؟ 4. صحيح. 4 شلوط؟ 4 كعبة فراغات. 4 intervalles. اي اللي هما 8 ملم. مازالت واحدة. عملنا 9 ملم virgule 4 presque 10. مش مشكل. معناها نقص شوية برك. شعر المفيد مشينا في الطريق الصحيح. كمبتدئه ça va. باهي. الفرق بين ال tour وال fraiseuse généralement l'outil هو اللي يدور، غاديك l'outil fixe، لكن ال pièce هي تدور. En fait هذه الكعبوره اللي قاعدة تدور اللي هابطة من فوق. Fraise تتسمى هذيك. Fraise؟ هذه fraise. Fraise مش يتاكل راه. L'outil هذاك c'est un outil يتسمى fraise. OK الفريزه هذه الوقت هذه والرشوه بالعكس. واحدة مدورة تجينا الفريزه اللي من فوق هذيك باش تردها لنا هكا وهكا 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 باش نردوها carré. ساهله. غالي معناها ال matériel. ال matériel غالي. هذه وحده تعمل 50 مليون. توا ولا وقتها؟ قبل bon خذيتها بشطر الحق، اما توا تعمل double. وتو. تتكسر الماكينة هذه اللطف لا قدر الله، نجم تصلحها انت؟ تصلح روحها بروحها. مثلا تكسرت فيها pignon كيما هذه، او عندنا l'exemple، نحيوها القطعة ذيك، نخدموها ونخدموا كيفها ونعاودوا نركبوها ترجع تخدم. معناها généralement tourneur يصلح ماكيناته بيدو بال matériel اللي عنده. قول لنا الصراحه، est-ce que انت بعد نهار خدمة حسيتني capable اني نولي tourneur ولا صعيب شوي؟ اذا كنت تحط مخك تولي tourneur. باهي اليوم كانسان اول مرة يدخل الحاجة هكا، اول نهار ما تنجمش تحكم عليه، لما على الاقل نجربك جمعه مثلا، نشوفك منتبهه وقاعدة تتعلم والا لا. ساعة وانت كي نغزر ريت كعبرتها هذيك رديتها، كنت كعبوره رديتها carré. ما انت اللي فات تقول لها كعبرتها سي. مراه فما نساء ريتهم يخدموا الخدمة هذي في شركات، نلقى بنات عاملين des formations في ال domaine هذا ويخدموا في شركات. ما فماش خدمة صعيبة وخدمه سهلة، وما فماش خدمة نتاع بنيه ولا نتاع وليد، فما خدمة انت مغروم بها، انت تحبها، فانت باش تكمل فيها وباش تنجح فيها، وفما خدمة ليه انت وغرامك وانت والحاجة اللي تحبها وانت والحاجة اللي تحب تكمل فيها.